مع صغيراتنا في الدكتور كيدز. دكتور كيدز على حياة FM، زهرة الحياة. Bonjour. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محليكم ما شاء الله عليكم، صدقني ناشطين ومحليكم قويين، باش يعطيوني تسويقة كبيرة كبيرة كبيرة. محليكم بعد ما صمتوا شهر رمضان ولا ايه؟ صمتوا ولا ما صمتوش؟ صمنا شهر رمضان. محليكم معايا وليد جميل ومزيان ومحليه، مش متغشش هو كيكة. هو عسلامة. عسلامة. شنو حوالك؟ هيدق عليه ساعة. شنو حوالك؟ لاباس. شو اسمك انت؟ ادم. محليه، انا نحبه انا اسم ادم. ادم شكون؟ ادم القاسم. اسمه ادم القاسمي. قداش عمرك يا ادم؟ قداش؟ هاي قداش هذوما؟ نعدوهم؟ هاي عد معايا. 1 2 3 4 5. ما شاء الله عمره 5 سنوات وعنده كريشه مزيانه كيما نحبها انا. قول لي خبيت فيها ماكلاي؟ انا خبيت لنا بنانا ودلاع على هنا، وانت اش خبيت؟ فطرت. شنو فطرت اليوم؟ شربت كاس حليب ولا ايه؟ نعم. باهي، وكليت دقلة؟ نعم. وبريكة وتفاحة؟ كليت. صحيت. كليت في اللومجة تفاح. اي، وشنو اخر في اللومجة كليت؟ قطو بالفريز. كليت قطو بالفريز.